السلام عليكم، ازيكم؟ في الفيديو ده هقولك ان انت ازاي تقدر تحول تليفونك لميكروفون للكمبيوتر بدون كابل وبدون اي شيء. انا عارف ان في البداية ممكن يكون فعلا الموضوع قديم، الموضوع اتكرر قبل كده في قنوات كتير، بس انتوا عارفين ان انا دايما بستجيب للطلبات اللي بتجيلي، وبالفعل الفيديو ده جالي او السؤال ده جالي او الطلب ده جالي بناء على طلب صديق معانا في القناة. وطبعا انا لبيت طلبه زي مئات الفيديوهات اللي انا عملتها على القناة، اللي انا برد فيها على التعليقات وبعمل ليهم فيديوهات اللي هم عايزينها. فلذلك ده هيكون موضوعنا. هقولك ان انت ازاي تقدر تخلي تليفونك يكون ميكروفون للكمبيوتر، تقدر ان انت تستخدمه، وحتى كمان تقدر ان انت من خلاله تسجل شروحات، يعني من خلال تليفونك تقدر تتكلم وبدون اي كابل. الصوت ده هيبقى على الكمبيوتر بدون اي مشاكل باستخدام الواي فاي او استخدام طرق اخرى، وده هيكون موضوعنا. عشان ما اطولش عليكم، لو اول مره تشوف قناتي اشترك في القناه وفعل الجرس، وما تنساش تعمل لايك للفيديو لانه بيساعد. وكمان لو انت عندك اي سؤال وحابب ان انا اعمل عنه فيديو تقدر تسيبه لي تحت في التعليقات، وباذن الله هعمل لك عنه فيديو لو ما عملتش عنه فيديو قبل كده. وبس خلاص نروح للشرح. تمام يا شباب، نيجي بقى دلوقتي للخطوه الثانيه، وعشان ما اطولش عليكم نخش في الموضوع على طول. اول حاجه محتاج ان انت تعملها ان انت تجيب تليفونك بالمصدر ده، تقوم داخل عندك هنا على متجر جوجل بلاي، بعد كده تروح كاتب هنا عندك في المتجر ومايك. تمام زي ما انت شايف كتبت عندك اسم التطبيق ومايك، هتروح جاي عندك فاتح ودايس هنا عندك على فتح. جميل. طبعا بعد ما انت يعني تثبته. تاني حاجه طبعا انت هتلاقي عندك رابط حتى التطبيق تحت في رابط المقال الموجود في الوصف. تاني حاجه برضو انت محتاج ان انت تعملها بعد ما انت تثبت وتحمل البرنامج عندك على التليفون، وهو ان انت هتروح عندك على الموقع اللي هيسيبه لك في رابط الموضوع اللي موجود في الوصف، وهتروح هنا عندك على قسم الداونلود، هيظهر عندك الصفحه دي. بعد كده تروح نازل عندك هنا على اللي هو الانستول في سي اون بي سي، اللي انت يعني محتاج ان انت تثبت البرنامج ده على البي سي. هتحمله وتثبته بالطريقه التقليديه جدا. البرنامج اصلا تحميله وتثبيته اسهل ما يمكن، مجرد ما تتحمله وتدوس دبل كليك هيتثبت معاك وانتهى الموضوع، مش محتاج اي تعقيدات يعني. بعد كده طبعا البرنامج هيتثبت عندك ويظهر عندك بالمنظر ده، هتروح جاي دايس عليه دبل كليك، اول ما يظهر عندك دبل كليك هيظهر عندك بالمنظر ده كده اهو. دلوقتي نيجي بقى للخطوه الثانيه، وهو ان انت تروح عندك على كونكتون، تمام، بالمنظر ده، ثم كونكت. اول ما يظهر عندك بالشكل ده هيديك هنا طبعا مجموعه من الخيارات: بلوتوث، يو اس بي، واي فاي، وواي فاي دايركت. البلوتوث لو انت عندك التليفون بتاعك بالطبع فيه بلوتوث، بس لو الكمبيوتر بتاعك فيه بلوتوث ماشي، لو ما فيهوش اذا تجنب الخطوه دي. لو انت حابب ان انت تستخدم ان انت الميكروفون عن طريق اليو اس بي، ان انت توصل اليو اس بي بتليفونك وبعد كده توصله بالكمبيوتر، ماشي، دي برضو تنفع، مش محتاج ان انا اشرحها لانها سهله جدا. انما لو انت حابب ان انت بدون اي اسلاك او اي شيء، فقط باستخدام الواي فاي، الموضوع اسهل ما يمكن. اول حاجه هتعملها ان انت شايف عندك اللي هو الاي بي ده اللي موجود قدامك في التليفون، تمام، اللي هو يعني اللي هو الاي بي اللي مظاهر ده، هتروح جاي كاتبه عندك هنا اهو، تمام، اللي هو 192.1.8 اللي يظهر عندك هنا اهو، هتكتبه عندك في البرنامج اللي على الكمبيوتر. بعد كده تروح دايس عندك على كونتينيو، بس قبل ما تدوس على كونتينيو هنا هتلاقي عندك في اللي هو زرار البلاي اللي فوق ده، هتروح جاي دايس عليه في التليفون بتاعك. هنا بيقول لك waiting for connect، هتروح هنا دايس يعني دايس عندك على كونكت طبعا في اختيار الواي فاي بعد ما تكتب الاي بي، ثم هتدوس عندك على كونكت، هتلاقي عندك ان هو بالفعل عمل كونكت، ودلوقتي بقى التليفون بتاعك متوصل بالكمبيوتر كانه هو الميكروفون. طب احنا دلوقتي حابين نعمل اختبار، هروح هنا دلوقتي عندي على برنامج افتراضا اوديو اوديشن او ادوبي اوديشن، اللي باختصار شديد هو برنامج يعتبر لتعديل الصوت، تمام، اتكلمت عنه كتير قبل كده عندي على القناه. لو جيت هنا عندي على اديت، ثم بريفرنسز، ثم جنرال، وجيت هنا عندي على الاوديو، واخترت مثلا هنا عندي المايك على اساس ان انا اعمل الانبوت المايك، وبعد كده واجي اسجل، هيسجل معايا زي ما انت شايف ان انا دلوقتي ضفت المايك بتاعي اللي هو التليفون بالمناسبه على البتاع. طب خلي بالك صح ان الشاشه ما تفصلش، لازم تخلي الشاشه دايما شغاله عشان يشتغل معاك. يعني افتراضا حابب ان انا اوقف واسمع بقى، هيسجل معايا زي ما انت شايف ان انا دلوقتي ضفت المايك بتاعي اللي هو التليفون بالمناسبه. تمام، الموضوع بسيط جدا. فبس خلاص ده كان الشرح، اتمنى يكون الشرح عجبكم واستفدتم منه. وكده اكون وصلت لنهايه الفيديو. اتمنى يكون الشرح عجبكم واستفدتم بيه، وبس خلاص ده كان الموضوع. زي ما قلت لك ما تنساش ان انت تعمل لايك للفيديو، تشترك في القناه وتفعل الجرس لانه مهمين جدا وبيساعدونا. وبس خلاص اشوفكم على خير بقى باذن الله الفيديو الجاي، ومع السلامه.